عندك هاي هم الكرفانات، هاي مال يربط على السيارة، هم يعتبر بيت متنقل. هذا هم كامل من كل شيء، هذا من غرفة نوم، من مطبخ، من حمام، من كل شيء. هذني همينه هنا اليوم معروضات للبيع. هاي هنا تركب على اي سيارة تسحبها. وهذا المهرجان اليوم بألمانيا، بداية الصيف 2025. هاي السيارات، هاي سيارة كهربائية بالكامل، فول مواصفات، رادارات، حساسات، مانع الصدام. سعر السيارة هاي 50,000 يورو، هاي سعرها 50,000 يورو. عندك هاي سعرها 71,000، وهذيك 60,000 تقريبا. فولكس فاجن، بس فولكس فاجن سيارة ما يعلى عليه بألمانيا، هو والأودي، يعني يجي بعد المرسيدس. السيار يمشي وياك عمر بدون عطلات، فقط شيك الدهن مالته وتمشي. وهاي اليوم الأجواء، بداية الصيف سنة 2025 بألمانيا، مقاطعة شتوتغارت.